السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. تعالوا مع بعض كده ناخد السلكت باي اتريبيوت بشكل متقدم شوية. دلوقتي أنا لو عايز أبحث عن المدن اللي بيبدأ اسمها بمقطع سان، يعني أول 3 حروف من اسمها SAN، هعمل كده إزاي؟ هاجي من فيلد النيم وهقول له begins with، يعني بيبدأ ب سان، أقول له apply. جاب لي 14 نتيجة اهو ومتحددين على الخريطة عندي. طيب أنا لو عايز المدن اللي بتبدأ بمقطع سان بس في قارة أمريكا الجنوبية فقط، هعمل كده إزاي؟ هاجي من هنا هضطر أضيف شرط تاني في المعادلة بتاعتي. هلاقي هنا عندي حاجتين and و or. طيب بستخدم دي إمتى وبستخدم دي إمتى؟ and لو هبحث عن حاجة من فيلد وحاجة من فيلد تاني، or لو هبحث عن حاجة أو أكتر من نفس الفيلد. أنا طبعا هبحث من فيلد تاني فهختار and، وهنا هختار الفيلد بتاع القارات وهاجي من هنا هقول له ساوث أمريكا، أقول له أبلاي. هنلاقي عندي هم طلع لي 6 نتائج، ولو جيت للخريطة هلاقي حدد المدن اللي في أمريكا الجنوبية فقط. طيب أشيل إزاي الشرط اللي أنا حطيته ده من علامة الإكس هنا؟ طبعا أنا لو عايز أطلع المدن اللي في قارة أفريقيا والمدن اللي في قارة أمريكا الجنوبية فقط، هعمل كده إزاي؟ هاجي من الفيلد بتاع القارات وهقول له is equal to، بيساوي افريقيا، وهضيف شرط تاني. طيب انا هنا هبحث في نفس الفيلد ولا في فيلد مختلف؟ في نفس الفيلد، يبقى هختار اور واختار الفيلد بتاع القارات وهقول له ساوث امريكا. المعادلة دي معناها ايه؟ ان ابحث في الفيلد دوت على القيمة ديت، وابحث في الفيلد دوت على القيمة ديت. حاجة ادوس ابلاي، هلاقي هنا حدد لي كل المدن اللي في قارة افريقيا وكل المدن اللي في قارة امريكا الجنوبية فقط، والعالم كله زي ما انتوا شايفين اهو من غير تحديد. طيب انا لو عايز المدن اللي في قارة افريقيا بس اللي عدد سكانها اقل من 100,000، هاجي هنا هختار المرة دي اند. ليه اند؟ علشان هبحث في الفيلد بتاع عدد السكان، فهبحث في فيلد مختلف فهختار اند، وهاجي من هنا اختار فيلد البوبيوليشن وهقول له is less than، يعني اقل من 100,000، وهقول له ابلاي. هنا طلع لي نتيجة 13 اهو. لو بصينا عليهم هنلاقي ان كلهم في افريقيا زي ما احنا شايفين، وان الارقام كلها اقل من 100,000، وعلى الخريطة هم كلهم في قارة افريقيا. طيب تعالوا نجرب اور على اكتر من شرطين. هنيجي هنا نقول له في فيلد القارات ابحث لي على افريقيا، او ابحث لي على، او من فيلد القارات ابحث لي على، خلينا اسيا، ومن فيلد القارات ايضا ابحث لي على، خلينا استراليا، وهقول له ابلاي. شايفين هنا عمل ايه؟ جاب لي المدن اللي في الثلاث قارات فقط، افريقيا واسيا واستراليا، واستبعد لي اوروبا وامريكا الشماليه وامريكا الجنوبيه. الخلاصه
إن لو عايز أبحث عن حاجة أو أكتر في نفس الفيلد بستخدم OR، ولو عايز أبحث عن حاجة من فيلد وحاجة من فيلد تاني بستخدم AND. أشوفكم الدرس اللي جاي.